السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد طول انتظار، السيرفر الجديد فكرته 300 chunk، بس محتارين منو يحكم الجزيرة. انا اقول انا اللي احكم الجزيرة، ومحمد يقول انا اللي احكم الجزيرة، فما ندري شلون راح تصير او شلون راح تصفى. بس اللي اعرفه انه التقديم لسه مفتوح ولازم تدخلون ويانا. هذا مو يعني عرض اجباري، ولكن براحتك، اذا تريد تطب ويانا فقط قدم على اليوزرات او بالوصف راح تطلع اليوزرات، فقط قدم وها هي. طبعا هنا راح تبدأ الغدرة الأولى. شوفوا هسه أنا بأمان الله وراد مني مساعدة، فراح أساعده وشوف ايش راح يسوي هو، يعني شلون راح يجازيني محمد. Okay، هنا هاي، هنا هسه راح اجيبه. شوفوا جبته، فوق ما جبته يتبلى عليه، يقول هاي اراضي وهاي اراضي وما ادري شنو. شوف شو راح يسوي. طبعا انا ما سمعت هاي السالفة. شوف هو اصلا عنده سيف iron احسن من عندي، بس مع ذلك انا راح اجلده. شوفوا لزمته جلدته جلدته، ظليت اجلد بيه، اخر شي وصلت هنا، اخر شي جلدته يعني قتلته. طبعا انا رجعت اخذت اغراضه وجاني قتلني، يعني دمجني قتلني. ورا ما سوى هيك يعني قتلني، رجع سوت. طبعا شوفوا ما متوعد لمحمد، وبالحلقة الثانية راح تشوفون، بس انا راح اراويكم انا سويت ورا هاي. طبعا اللي صار هنا انه اني رحت لغير مكان، وان شاء الله راح تترقبون وتشوفون ايش راح يصير بمحمد. فهنا يعني كانت الحلقة هاي خفيفة لطيفة، بس بالحلقة اللي وراها راح تشوفون شي بعمركم ما شايفيه. فإن شاء الله نجيك ونتوعد لك محمد، ودير بالك على روحك، لأن اللي راح يصير بيك مو مجرد PvP وذن السوالف، لا، هذا راح يصير بيك هو درس تتلقنه وما تصير متكبر. فيمكن لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك.